ما بعد الدراما شنو ممكن تجربه؟ انا ممكن يقولوا لي عباس بلش يتعلم تايكواندو، كلش عادي، ما اتفاجئ والله. ممكن تسجل لي كاسيت اغنية والله غير الاغاني شوف، مالتك اللذيذة. احلامي هواي. زين. يعني انا ما متوقف بصراحة. يعني ممكن ترسم انت، ممكن تنحت، ممكن. لا يعني انا ما اخفيك سر انه الرسم حاولت من زمان. زين. بس ما لقيت، ما قدرت. انا ما اقحم نفسي يعني، حتى قالوا لي حلو. اي بس لا ما انا زين، ما شنو حاس. ما بعد الدراما؟ شنو اكو حلم مؤجل تريد تفوت له؟ رواية مثلا؟ والله لا، يعني ان شاء الله ان شاء الله. بدون ما راح تقول لي اي ان شنو. شاء الله انه له علاقة بالموسيقى هو. ممتاز. اي له علاقة بالموسيقى.